أنا أكرهكم أيها السنافر، أكرهكم أكرهكم. هذا واحد، اقبض عليه اقبض عليه يا هلؤول، إنه هناك. إنها مفاجأة. هناك أيها الهر الغبي، هناك. الآن سأقبض عليكما. هر غبي، أنا أكره الهرارة. أليس هذا المنظر الأكثر إضحاكاً على الإطلاق؟ أين ذهب الجمال؟ ذهب بعيداً. ولما رحل حبيبي؟ رحل بعيداً. أين رحل من أحب؟ أو أيتها الحمقاء، لا، الحب لا يقهر كل شيء. أو أيتها الكرة، هل سأرى يوماً الأشياء التي ستحررني؟ بقيت ساعات قليلة أمامي، هل هذا الوجه هو مصيري؟ أوه، هل يمكن بعد كل سنوات البحث هذه؟ أبعد من حدود المكان والزمان. وأخيراً، أوقفي، أوقفي، أنا آمرك، أوقفي هذا السباق. 96 97 98 99. فقط 99 سنفوراً؟ اثنان من سنافر الصغار مفقودان. هل أمسك بهما شرشبيل؟ لم نقبض على سنفور واحد بسببك، لن تأكل شيئاً الليلة. 98 99، لا شك أبداً في الأمر. أنا أيضاً عددت السنافر بابا سنفور، غبان ومازح مفقودان بالتأكيد. لابد من أن شرشبيل سنفرهما عندما كان في الغابة. قوي، مفكر، مغرور، سنفورة، اتبعوني إلى منزل شرشبيل. حاضر بابا سنفور. أما الباقون فستهتمون بالطفل سنفور. حاضر بابا سنفور. الهررة مصدر إزعاج، هل تسمع يا هلهول؟ أنت مصدر إزعاج، مصدر إزعاج. هلهول، أين أنت الآن؟ هلهول، هلهول. أوه، هر غبي. كونوا حذرين جداً يا سنافر الصغار وهادئين كثيراً. حاضر بابا سنفور. سنفور وقوي، ألقيا نظرة إلى القبو وانتبها جيداً لهلهول. أما أنتما فتعاليا معي. أوه، المكان هنا مظلم جداً، هل ترى شيئاً؟ لا، لا شيء. أوه، لقد أخفتني. ليس هنا. فلنرحل إذن. تعال أيها الهر الصغير، تعال أيها الهر الصغير. هل سنفرتما شيئا؟ فأرا فقط بابا سنفور، وهو لم يرى شيئا أيضا. هذا غريب. حسنا، بسرعة الآن لنسنفر من هنا قبل أن يظهر هلهول. تعال أيها الهر الصغير، تعال أيها الهر الصغير. أنا آسف يا سنافري، لم نجد غضبان ومازح في أي مكان. عجباً يا بابا سنفور، إذا لم يكونا عند شرشبيل، فأين عساهما يكونان؟ لا أعرف يا غبي، صدقني لا أعرف. بابا سنفور لا يعرف. ماذا حصل لهما؟ بحثنا في كل مكان. قبض عليهما شرشبيل. لكن بابا سنفور يقول إنهما ليسا عند شرشبيل، وإذا قال بابا سنفور هذا يعني أنهما ليسا عند شرشبيل، لأن بابا سنفور مفكر. أعتذر بابا سنفور. حسناً، ارتاحوا يا سنافر الصغار، سنكمل البحث عنهما صباح الغد. مسكين مازح، مسكين غضبان. ماذا حصل لهما؟ ولكن أين هما؟ أين عساهما يكونان؟ أبعد من حدود الزمان والمكان، وصل صوتي ليوقف هذا السباق الآن. تعالوا إلي قبل فوات الأوان، تعالوا لنتقابل يا فئران. وصلتم في وقت العشاء. تعال أيها الهر الصغير. هلهول، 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 حضرت لك عشاءك المفضل. أنت مساء سنفورة. أنت مساء قوي، أنت مساء مفكر. أنت مساء بابا سنفور. أنتما مساء يا مزح وغضبان، حيث كنتما.
وأخيراً وأخيراً بعد كل سنوات البحث هذه حصلت أخيراً على مرادي. أنا أكره مرادها. لولا ما أعتبر أن الحياة مسحة كبيرة لبكيت. وبعدها عبرنا هذا الطريق فعلاً، مررنا من هنا الهول. تعال أيها الهر الصغير، تعال إلى شرشبيل. وبعدها عبرنا هذا الطريق. سنفور غضبان. بعدها سلكنا هذا الطريق هلهول. تعال إلى شرشبيل. تعال أيها الهر الصغير. وتعثرت بحجرة هنا تماما يا بابا سنفور. مازح غضبان. غضبان. مازح. هلهول. شرشبيل. بابا سنفور، ماذا فعلت بهري أيها الأزرق الصغير البائس؟ وأنت ماذا فعلت بسنفوري يا شرشبيل؟ أي سنفورين تعني؟ أنت تعرف جيداً عما أتكلم. لو كان معي سنفوران لأكلتهما. لكان هذا عشاءك الأخير يا شرشبيل. أجل وبخه جيداً بابا سنفور، أنا أساندك. إذا لم تخبرني حالاً ماذا فعلت بهري، سأتناولكم جميعاً. خطوة وحيدة بعد يا شرشبيل، وسأجعلك تندم. بابا سنفور، لا تضحكني أيها القزم الأزرق الصغير. استعدوا للهرم. حاضر يا بابا سنفور. هذا يكفي يا شرشبيل، إياك أن تقترب أكثر. سأسألك مرة بعد بابا سنفور، أين هو هري؟ أوه كلوري هايدرس، سأتحرر أخيراً من لعنتك. بعد كل هذه السنوات أخيراً وجدت الأشياء التي ستحررني وتعيدني إلى ما كنت عليه. أجل، ها هي ثلاث شعرات من شرب هر أصفر ودمعة سنفور. أوه ابتسم لي الحظ أخيراً. كل ما أحتاج إليه هو ثلاث شعرات شارب، وعندي الكثير. أحتاج إلى سنفور وعندي اثنان. سأتحرر أخيراً قريباً جداً. هل سمعتم؟ والآن أي منكما سيكون أول من يبكي من أجلي؟ أنا أبكي؟ لا تجعليني أضحك. أنا أكره الضحك. يجب أن تبكي وسوف تبكي، لكن أولاً الهر. اهدأ يا صغيري الأصفر، اهدأ. آسفة أيها الهر الصغير، والآن سأحصل على الدمعة. يؤسفني جعلكما تبكيان، لكن لا أملك خياراً. يؤسفني إخباركم بذلك يا سنافري، لكن لا خيار آخر أمامي. علينا أن نواجه حقيقة أن مازح وغضبان لن يعودا إلينا أبداً. بابا سنفور، لا تقل هذا رجاءً، لا تقل هذا. سنفورة، بحثنا عنهما في كل مكان، لكن مازح وغضبان قد اختفيا. اختفى، اختفى، اختفى. هل ستعود يوماً إلي؟ لا يمكنني إجباركما على البكاء. كل ما أتمناه هو أن تحرك قصة الحزين مشاعركما وتبكيان، هذا فقط. توفي والدي ووالدتي مريضة نفسياً، لا تريد سوى عالم من دون حب. والدي أول ضحاياها. أكره الضحايا. بريسيلا، أنت بهجة حياتي. لن أتأخر في العودة يا صغيرتي. كوني فتاة مطيعة وتذكري كم أحبك. لم أرى والدي بعد ذلك. لم تكن طفولتي سعيدة. ألعابي تكسرت. لم يكن هناك دفء في منزلنا. وكبرت وحيدة. هذه آخر هدية يا بابا سنفور. عجباً يا رسام، هذه أفضل لوحة رسمتها. يبدو وكأنه سيخرج منها فعلاً. يا ليته يفعل غبي، أنا أفتقده. لم أظن يوماً أنني سأفتقد ذاك الهر الغبي. هلهول، هلهول، ارحل من هنا. لا أصدق أنهما رحلا، لا أصدق ذلك. أهما يهربان يا هلهول؟ اقبض عليهما أيها الهر الغبي. هلهول، هلهول، هل هذا أنت؟ وكي لا يحبني أحد، حولتني إلى هذه القبيحة التي ترونها. قضيت سنوات أتألم من سخرية الفلاحين مني. هيا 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 القبيحة، هيا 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 القبيحة، هيا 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 القبيحة. يا للأسف لم تبكيا بعد. أرى أن قصتي لم تحزنكما. أنا أكره الدموع. أنا لا أبكي أبداً.
لهذا السبب اسمي مازح. كان عليك أن تحضري سنفورة إلى هنا، لبكت كثيرا. الوقت ينفد ومن دون دموع سابقة قبيحة إلى الأبد. حسنا، أي يمكننا المغادرة؟ آجل، عذرا أيها الهر، لا يمكنني أن أعيد شعرة شاربك لفعلت. كما يجري نهر السنافر نحو البحر الواسع، هكذا تجري الحياة في هذا العالم الشاسع. وكما يعرف كل سنفور منا، سيبقى ذكرى من نحب حية فينا، سيبقون في عقلنا وفي مشاعرنا. أنا أكره هذا. أنا أعتقد أنني سأبكي. شكراً شكراً، أنا أسامحك أمي. أيمكننا العودة الآن؟ سبعة وتسعون، ثمانية وتسعون، تسعة وتسعون، مئة، مئة وواحد. لا أعرف لما أتكبد عناء تغذيتك أيها الهر، من دونك أنا أفضل حالاً.